البصار المحترم ما بيخلي الأسرار تطلع لبرا. هذا الشخص ممكن يكون كتير مفيد. هذا مبلغ جيد وسهل، اجا من ورا كم كلمة بلا معنى.